صباح الخير أيها الأصدقاء. درسنا اليوم هو مربع اختيار ضمن خلايا الإكسل. نلاحظ أن هذا الرمز الموجود هنا نستطيع أن نتحكم فيه بأن نضع له هذه الدالة، وهي تعد الخانات التي أخذت قيمة الترو. وبهذه الحالة تم ربط الأداة الفيجوال بيزك الخاصة بخلايا الإكسل مع خلية C6، وبهذه الحالة خلية C6 تأخذ قيمة true أو false. عندما نضع إشارة صح هنا، الخلية C6 تأخذ قيمة true، وبهذه الحالة الدالة الأخرى countIF تقوم بعملية العد كم حالة true موجودة في هذا المجال وتعطينا النتيجة. من الميزات الجميلة جدا لنلاحظ الملف التنفيذي لها. هنا عندما نغير نلاحظ أن الأعداد تتغير. هذه الأداة إذا ضغطنا على تنسيق عنصر التحكم نلاحظ أنها مربوطة مع الخلية ب6، وهذه الدالة نلاحظ أنها أيضا مربوطة مع جميع الخلايا الموجودة من B3 إلى B6. ميزة جميلة جدا ومفيدة يمكن أن تستخدم لتزيد برامجنا وتزيد جداولنا بأهمية. أعود وأذكركم في النهاية بالميزة الموجودة في اليوتيوب. عندما نغير بإعدادات الترجمة نستطيع أن نحصل على عدة لغات للترجمة. نلتقي غدا إن شاء الله، بأمان الله.